السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. جبت لكم اليوم مقطع جدا مؤثر وراح تنصدمون من خلاله. طبعا هسه تقولوا لي ما سبب تحريم كلاش، او منو عندك دليل لعبة كلاش اوف كلانس محرمة؟ اولا شوفوا هذا الفيديو قدامكم. يقول: هل لعبة الكلاش فيها إشكال؟ لعبة الكلاش عبارة عن لعبة تلعب في الموبايل، هذه سماحة السيد لا يرخص بها لعبا وبيعا. تارة واحد يلعب بها لعب، وتارة بها تارة يلعب ويبيعها. هذه اللعبة سماحة السيد لا يرخص في الاثنين، لعبا وبيعا كذلك. هسه انت تقول لي شنو الاسباب، يعني اللعبة ليش حرام؟ يعني هي مجرد لعبه. يعني اللعبة لكم 5 اسباب. انا دورت لمن ما جبت، هو الخبر ناشر قبل تقريبا اقل من 24 ساعة، لكن تاخرت لمن ما نزلته لان انصدمت بالبداية، بعدين دورت اجوبه، ما ادري ايش اقول. اللعبة 5 اسباب. اول سبب انه اللعبة ماسونيه، اللي ما يعرف شنو ماسونيه يكتب باليوتيوب شنو معنى ماسونيه، هاي اولا. ثانيا اللعبة صاير بالشات العام شتم بين شيعة وسنة، يعني صار طائفية بين قوسين، والأجانب يتونسون على هالشي. ليش الشات، ليش ما خلوا كلمة شيعي وسني علامة هاي النجوم الصغار، مثلا تكتب فشارة، من تكتب انت فشارة مو يطلع لك هاي النجوم، ليش ما خلوهم نكتب شيعي وسني؟ فهذا دليل، أول دليل. او ثاني دليل. ثالث دليل، هسه انت من تلعب كلاش راح تلهيك وراح تدمرك اللعبة، الصراحة تسوي مشاكل بينك بين اهلك مثلا، ما ادري مشاكل تسوي اللعبة. طبعا بين اكثر من مرة، لو تلاحظين كل يوم جمعه، ويا صلاة الجمعة، ينزل تحديث لعبه كلاش اوف كلانس والموارد تزيد. يعني شنو؟ يعني الناس تترك اللعبة، تروح تترك الصلاة، تروح تهجم وما شابه ذلك. فهاي الأدلة مو من عندي، هاي الأدلة شفتها وصحيح. والسبب الرابع، هذا السبب جدا صحيح، هذا السبب هو انه اكو ناس يتعبون على شيء لعبة يطورون، شلون اوصل الفكرة، انه ما يتعبون يضيعون وقت وما ادري شنو، وبعدين يجي شخص يسرق قريتك. هذا الشيء اسمه اصلا حرام. من هالاشياء اكو ناس تشتري جواهر بفلوسه ويجي شخص يسرقه، هاي السرقة. ونروح للسبب التالي، انه انت اكو ناس اشوفهم على اليوتيوب يشترون موارد عن طريق جواهر وهاي الاشياء، عن طريق فلوسهم. فيجي شخص يسرق فلوسك، او انت تروح تسرق فلوس شخص بيشتريها عن طريق جواهره. طبعا الفلوس تروح للشركة. وانا جبت لكم هسه هاي اسباب قليلة، لكن اسباب جدا كثيرة، ما ادري ايش اقول انا. ومن ضمن الاسباب اللي بعد ما ضفتها انه تصير عركات بالكلان، انجم انت ما اهجم ما ادري شنو، يتزاعلون وهاي الاشياء دائما تصير هاي الاشياء. انا جدا ما ادري ايش اقول، قناة كلاش اوف كلانس ما ادري ايش اقول. المهم، فلا تخافون، ان شاء الله راح انزل العاب ثانية، ما ادري حاليا ما راح انزل كلاش. هسه يجي لي واحد ما يتبعه ويقول لي ما اتبع انا مرجع وهاي الشيء، يجي لي واحد سعودي ما ادري شنو ويظل يشتم. حبيبي هاي الاسباب انت قاعد تشوفها، هاي الاسباب اللي قلتها قبل هي الاسلام حرمها. فمن ضمنهم لعبه ماسونيه، ايش تتوقع؟ انت مو تكره الماسونيه، ايش تلعب لعبه ماسونيه؟ وانا انا مو ينطبق، انا هم العبها، اسمع مثلكم انا منصدم، قاعد اسوي المقطع وانا منصدم ما ادري ايش اقول. هسه على الاقل عندي امتحانات بعد كم يوم، ما ادري ما ادري، الله اعلم، ما ادري ايش اسوي. انا هسه كلش مصدوم. انتم اريد اشوف اراءكم بالتعليقات، وانطيني اسباب اللي تخليك اللعبة مو حرام، واسباب اذا انت تقول لعبه مو حرام انطيني اسباب، واذا لعبه حرام انطيني هم اسباب زيادة. انا مصدوم ما ادري شو اقول. والى اللقاء، اراكم قريبا في حلقات قادمة. طبعا لا تخافوا، راح انزل العاب ثانية قوية وراح تعجبكم وتعرفوني انا بالمونتاج شلوني. فالى اللقاء، see you later، في امان الله. الله.